صباح الخير، صباح الورد، صباح الفل، صباح الطاقة الإيجابية، صباح التفاؤل، صباح بصي مزين بالصلاة على النبي كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصوا بقى الربيع داخل علينا والأزهار بتتفتح كده وكل حاجة حلوة حوالينا تدينا طاقة إيجابية. بصوا وباور عالي جدا. كنت محتارة النهاردة هعمل أكل ايه، بس برضو كده ايه، قمت قلبت كده في الفريزر فلقيت عندي طبق كبدة حلو كده، فقلت هعمل كبدة وهعمل جنبيها رز أبيض وسلطة كده. تمام زي الفل لحد هنا. لسه بقول لأبو محمد أنا هعمل الكبدة، قال لي لا ده أنا عايز كبدة كده بإيه بطريقة مخصوصة، فإيه اعملي لي طبق مخصوص كده إيه لوحدي. فالعيال قالوا لي يا ماما الكبدة دي حلوة، قلت لهم اه حلوة. فها ايه، هعمل الكبدة هعمل بالطريقة دي وهعمل بالطريقة دي، بس هعمل الكمية اللي هي اللي ابو محمد طالبها ديت، يعني ايه ب... بكمية صغيرة، يعني كمية صغيرة عشان هما لأول مرة هياكلوها، فأنا خايفة ايه ما يحبوهاش، هما بيحبوها اللي هي بالبصل العادية دي. فدلوقتي جبت السمنة البلدي، هنعمل طبعا رز أبيض بالسمنة البلدي كده بيبقى طعمه تحفة، مش محتاج توابل مش محتاج أي حاجة، سمنة بلدي ومعلقتين زيت كمان، وإيه وقلبي الرز فيه، اغسلي الرز كويس واديله تشويحة حلوة فيه عشان ايه يبقى مفلفل معاكي كده ما يعجنش، بس دي شوحيه على قد ما تقدري. تمام. وبس قلبي بقى فيه كده لحد ما ايه يتشوح، وبعدين بزوديه اول ما يغلي الغلوه وتحطي عليه الرز. طبعا مش محتاج اي وصفات يا جماعه واي شرح، كلنا عارفين نعرف نعمل الرز في بيوتنا، يعني مش اي حاجه. تمام. السمنه البلدي بتديله ريحه وطعم جميل جدا. آمم، كده خلصنا يعني الرز، قلت ايه يعني ما يتشوح وهو بيتشوح جنبي كده، قلت هجيب ايه كام بصلة كده اقطعها علشان ايه الكبد. تمام. انا قلت هعمل ايه الطبق المخصوص، قلت اقطع الكبدة كلها واتبلها في طبق واحد، بس الطلب المخصوص طبعا لا، انا عايز الشرايح كبدة كبيرة، شرايح طويلة، اللي هي عايز ايه، عايز الكبدة الاسكندراني يا جماعة، عايز كبدة اسكندراني هي بالثوم والفلفل بس. فانا قلت لا هعملها له، ده طلب مخصوص ده الا ابو محمد. فعملت قطعت بقى، بدأت أقطع البصل، أقطع البصل والفلفل الأول وأركنهم. تمام. وبعد كده هقطع الكبدة عشان ايه القطاعة يعني ايه عندي ما تزفرش مكان ايه الكبدة، الدم بتاع الكبدة. تمام. فقلت هقطع البصل واركنه والفلفل واركنها. انا بقول لكم ان انا هعمل الكبدة بطريقتين. تمام. وهعمله بقى البصل، بقطع البصل يعني نص البصلة، 4. تمام. يعني تبقى الشرايح بتاعتها باينة كده والبصل باين كده والفلفل، مش بقطعه حتت صغيرة عشان لا البصل يبقى باين كده يبقى حلو. تمام. هحاولوا تأكلوا ولادكم بصل كتير كده عشان الذاكرة، يعني بيقولوا زمان كانوا بيقولوا بتعمر المخ. كانت أمي وخالاتي وكده وكانوا يقعدوا يقولوا لنا ايه اعملوا اكل فيه بصل كتير عشان يعمر مخ ولادكم كده ويعرفوا يناموا. هنا كنت بقول لكم ان البصل الفلفلايه فيها فلفلايه صغنونه من جوه. تمام. قطعت خلصت البصل خلصت الفلفل، ولقيت قرن بقى حامي، واحد فلفل حامي كده، فقلت اما اقطعه كمان عشان يبقى ايه تبقى سبايس. بس للاسف ما طلعش حامي يا جماعه، والله ما طلع حامي والكبده كانت بارده، كانت عايزه بس شويه سيكه سيكه بس كده شط. قلت اقطع الكبده، كنت الاول هحطها في الطبق الفل ده، اقطع واحطها في الطبق الفل ده، بعدين قلت ايه لا خلاص انا هقطع واحطها في طبق كبير عشان اعرف اتبلها يعني واقلبها كويس. تمام. فخلصت وقطعتها وحطيتها في طبق في طبق يعني هنا، وتبلتها بقى تتبيلة خطيرة يا جماعة، تتبيلة خطيرة والله العظيم. وبصوا فظيعة، خلت الكبدة في حتة تانية، خدت الكبدة في حتة تانية. بقول لكم والله العظيم مش شكر في نفسي ولا حاجة، بس التتبيلة دي بجد بتاخد الكبدة في حتة تانية. جربوها كده والله هتعتمدوها على طول في طريقة الكبدة. تمام. انا عملت ايه قطعت الكبده. تمام. الكبده طبعا ما بتتغسلش يا جماعه عشان في ناس بتغسل الكبده، ما الكبده ما بتتغسلش. هحط عليها بقى الكبده عشقها الكزبره، الكزبره الناشفه يا جماعه، حطيت معلقه ملح. تمام. وحطيت معلقه كمون ومعلقه فلفل اسود ومعلقه كزبره، بس معلقه الكزبره مليانه شويه لان الكبده بتحب الكزبره. تمام. الكزبره الناشفه ومعلقه ونص معلقه بابريكا. تمام. ونص عصره ليمونه، يعني نص ليمونة معصرها، وكمان معلقتين 3 خل. تمام. بس عندك توم باودر حطي، عندك بصل باودر حطي، ده كله تمام. بس هي كده والله العظيم لوحدها كده حلو.
تمام كده، ما فيش أي مشكلة فيه، وقلّبي التتبيلة دي وحطيها في الفريزر على ما تبدئي تعملي كده. ديّة عايزة تبيتيها تبقى فُل و100 فُل و10، عايزة تستخدميها زي ما أنا استخدمتها على طول، تمام. تمام، عصرت نُص ليمونة وكده تمام. الكبدة عندي كده تمام، أنا خلّصتها، وتبّلت التانية طبعًا بنفس الطريقة، يعني نفس التتبيلة ديّة حطيتها على التتبيلة التانية، وركنتهم الاتنين على جنب، تمام. بس التانية شرايحها طويلة شوية. هنا بقى نزّلت الزيت في الصينية ديّة، وحطيتها بقى البصل، وقعدت أقلّبه يا دوبك إيه، يعني أنا هاحط الفلفل على طول، يا دوبك بس ياخدوا يعني يدبلوا بس، البصل يدبل كده، يبدأ يدبل معاكِ، هتحطي الكبدة، بس مش بتاخد منِّك وقت على طول على فكرة. والكبدة يا جماعة والله العظيم أنا باشوف ناس بتقعد تقلّب في الكبدة، تقلّب في الكبدة لحد ما تنشف، أنتِ كده بتضيّعي فايدتها. يعني الكبدة يا دوبك بس تتشمّع من ناحيتين، يعني تقلّبي كده تلاقيها اتشمّعت من ناحيتين خلاص، خدت وِش من هنا ووِش من هنا وخلاص بتقلبي. الكبدة ما بتحبش النار الكتير، تمام. الكبدة ما بتحبش النار الكتير يا جماعة، يعني تقلبتين يا دوبك الكبدة ما يبقاش فيها دم بس. وبعد كده الكبدة لازم والله العظيم التتبيلة دي بقى بتخلّي لِك الكبدة طرية كده وjuicy كده، تحسي إنها ما شاء الله حاجة جميلة كده، مش ناشفة بتشد معاكِ، تمام. في يعني إيه، أنا كده هاتبّل تاني، يعني هاحط بقى الكزبرة، هاحط فلفل أحمر، فلفل أسود تاني، وهاحط كمون تاني عشان البصل ياخد نفس النكهة بتاعة الكبدة، تمام. بس مش هاحط ملح، يعني أنا حاطة ملح مع الكبدة، مش هاحط ملح تاني. كان طعمها الصراحة والله العظيم يا جماعة في حتّة تانية. ريحتها بقى إيه فظيعة، ريحتها كانت هتلم عليَّ الجيران. شُفتوا المطعم بتاع الكبدة كده آه والله. بُصّي يا دوبك بُص خلاص، يعني هي يعتبر كده نشفت، يعني إيه ال بقت بُصّ أنا خلّصتها وجيت راكناها على اليمة التانية، خلاص هي كده تقليبتين يا دوبك تاخد بس إيه الوش بتاعها. وباركن هنا بقى الطلب المخصوص، هو الطلب المخصوص بيحتاج زيت كتير شوية، فحطيت له زيت، بس باحط تاني وهابدأ بقى أنزل فلفل الرومي، وعليه حتتين برضه فلفل حامي، وهاقلّبهم شوية، وبعد كده هانزل بالتوم، هننزل 4 فصوص توم كده أدقّاهم، هانزل كده هاعمل السلطة بقى وأنا واقفة على ما استنى الحاجات دي تستوي، أكون عملت السلطة. هانزل بُصّوا أهم حاجة في الكبدة الإسكندراني تسمعوا التشتشة يا جماعة، وأنتِ بتحطّي الفلفل تسمعي وأنتِ بتحطّي التوم تسمعي وأنتِ بتحطّي الكبدة نفس الحكاية، لازم تسمعي دي. ديّة يعني هي النار حامية، فالكبدة تاخد الصدمة على طول، فما تنزّلش العصارة اللي فيها، تمام. فالعصارة اللي فيها دي الكبدة هي المفيدة، العصارة اللي في الكبدة دي هي المفيدة، فلمّا تنزّليها على نار هادية فما تدّيكيش بتنزّل العصارة دي في الزيت، ما تاخديش تحسّي إنها نشفت بقى وبتشد معاكِ، فما تدّيكيش نفس الطعم، تمام. بُصّوا بقى الكبدة الإسكندراني قُلت أهيّة بس هانزّلها بقى كده كبدة، بُصّوا يا دوبك تقليبة برضه والتانية ما بتسيبيهاش كتير على النار، تمام. بُصّوا أهو باقول لكم هي بدأت إيه تتشم على طول، لازم تشّي دي على طول، تمام. تبدئي بس تشمي ريحة التوم كده، وبُصّي خلاص بقى روايح، والله العظيم أنا كنت خايفة الجيران يطلعوا يا جماعة، كنت خايفة الجيران يخبطوا على الباب والله من كتر الريحة. بُصّوا الريحة فظيعة، الريحة فظيعة. قُلت بقى على ما يا دوبك تاخد وش من يمّا دي وأقلّبها هاعمل إيه السلطة، تمام. فكنت باجيب حاجة السلطة وباجهّزها، غسلتها طبعًا، قُلت إيه هاقطّع بقى معاكم كده وأنا واقفة، أقطّع السلطة كده ومعاكم وأنا واقفة. خلّصت طبعًا الأكل كده خلاص، وقُلت بقى إيه هاستنى الشباب لحد ما يحطّوا الطبلية، إحنا بناكل على الطبلية يا جماعة مش بناكل على ترابيزة ولا أي حاجة، بناكل على الطبلية، ياما اتعلّمنا عليها وذاكرنا عليها وكلنا عليها، مش عيبة يعني إن أنا أقول إحنا بناكل على طبلية وكده. فالطبلية ديّة ياما علّمت وياما والله أيامها كانت أيام جميلة والله، يا لمّة العيلة كده. اللهم ارحم أمي وأبي واغفر لهما يا رب العالمين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، وانصر أهل غزة يا رب العالمين، اللهم انصر أهل غزة وأهل فلسطين يا رب العالمين، وأهل سوريا وأخواتنا في سوريا وأخواتنا في كل مكان يا رب العالمين، اللهم انصر المسلمين والإسلام في كل مكان يا رب العالمين. كده أنا خلّصت طفيت عليها، قُلت لكم بقى هاعمل السلطة،
وارجع لكم تاني. قلت اما اشيل بس الحاجات دي جنبي كده عشان ايه تبقى الدنيا رايقه حواليا. فقلت هعمل السلطه. خلصت السلطه طبعا، كانوا الشباب جم بقى من كان محمد ابني في السنتر في الدرس. فقلت ايه خلاص يلا جهزوا يلا. فقلت انا اتبل السلطه كمان بالمره. بدأت بقى احط معلقه الا ربع ملح، ما كترتش ملح عشان طبعا زوجي ربنا يشفيه ويعافيه يعني عنده الضغط عالي وكان عنده جلطة، فربنا يشفيه ويعافيه كده يا رب. دولوا النبي يا جماعة بالشفاء. فما كترش الملح قوي في الأكل. تمام. ومعلقة خل، معلقة كمون، معلقة فلفل، وبس يا دوبك ربع معلقة زيت، ربع، مش هقولك، يا دوبك انا نزلت نقطتين من الازازة، مش حطيت كتير. تمام. انا نفسي اعمل دايت يا جماعة، والله نفسي اعمل دايت، انا مش عارفة امشي على دايت خالص. ارادتي ارادة ضعيفة، انا ضعيفة قصاد الاكل والله. عايزة اعمل دايت باي طريقة. لو حد عنده طريقة دايت حلوة كده، بس ما فيهاش حرمان، يعني دايت حلو كده، يعني خفيف كده حلو ماشي. كده انا خلصت الاكل وكنت غرفت بقى كده. كنت مصور لكم كده بقى الكبده، ودي الكبده اللي هي ببصل، والرز الابيض اهوت بس ما شاء الله عليه. ودي الكبده اللي هي بايه، كبده التوم بالثوم. بس هذا قرن الفلفل ده جميل قوي قوي، جه على الشكل كده والله انا ما حطيت. تمام. ودي السلطه. بألف هنا وشفا يا رب. لو وصلتوا لحد هنا، ما تنسوش اللايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وكومنت ظريف منكم كده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اقابلكم في فيديو جديد ان شاء الله.